واخيرا الفيديو المنتظر، توقعات الدوري الانجليزي، توقعات الشقية الغبية اللي ما نجحش فيها ولا واحد ولا توقع بينجح. توقعات ترتيب الدوري الانجليزي، المراكز، اول 5 أو 6 مراكز او اول 7 مراكز هنقولهم. توقعات بطل الدوري الانجليزي والاربعة المتأهلين لدوري الابطال لحد المركز السابع، هنقول لحد المركز السابع. وفي مفاجآت في التوقعات، وكمان توقعات اللاعبين والهداف للدوري الانجليزي الموسم الجاي. وبرضه الهداف مفاجأة، مش مفاجأة قوي بس غير المتوقع وغير اللي كله بيقول عليه. اول حاجة وتقريبا ان احنا بنتكلم النهاردة يوم 10، واللي هو بكرة هيبدأ الدوري الانجليزي، والميركاتو بتاع الصيف هيخلص اخر الشهر. لسه مفيش تقريبا فرقة في الدوري الانجليزي ما عملتش كل الصفقات اللي هي عايزاها، او كل الصفقات او كل المراكز اللي هي محتاجاها. تشيلسي عمل، مع ان تشيلسي لسه برضه فاضل النص ملعب، والسيتي عمل، وارسنال عمل، ونيوكاسل عمل، وتوتنهام على قد ما يقدر برضو عمل. فكل كل نادي في الدوري الانجليزي عمل كل الصفقات اللي هو محتاجها. استون فيلا عمل، برايتون عمل. فكل نادي في الدوري الانجليزي عمل كل الصفقات اللي هو محتاجها وكل المراكز، ودعم كل المراكز اللي ناقصاه. غير طبعا في اللي هو زي ما بيقولوا العلق ومش عارف فايه اللي هم هيلعبوا بعض في اول ماتش في الدوري الانجليزي هو تشيلسي وليفربول. تشيلسي وليفربول هم الاول ماتش في تاني يوم اللي هو السبت. اول ماتش السيتي وبيرنلي، تاني ماتش على طول ليفربول وتشيلسي. ودول اول اتنين هيلعبوا بعض في القمة، وماتشات القمة في المفروض ان هم التوب 6. فتشيلسي وليفربول ولا ده عمل ولا ده عمل. ليفربول محتاجة نص ملعب ما عملتش، وتشيلسي محتاجة برضو نص ملعب ما عملتش. تشيلسي معتمدة كله على كاسيدو من برايتون، ليفربول كل اعتمادها برضه على لافيا من ساوثهامبتون. ولا ده جاب ده ولا ده جاب ده. وبيقولوا كمان ان تشيلسي دخل في الصفقه بتاعت لافيا، وممكن يخطف لافيا من ساوثهامبتون ويخطف لافيا من ليفربول. فاللي هم اصلا بيقولوا ان ساوثهامبتون رفض عرض تشيلسي، بس بيقولوا برضه ان تشيلسي في السوق وكفلوس وكميركاتو تشيلسي هو الاقرب من ليفربول بكتير. في حاليا اصلا كمان مظاهرات يوم 10، وبيقولوا ان في مظاهرات في ماتش بورنموث اللي هو الثاني للليفر ضد الاداره، وان الاداره مكروهه جدا من ناحيه الجماهير. فعموما كله عمل، ومفيش اصلا. ارسنال عملت الصفقات اللي عايزاها، ديكلان رايس، وجابت مدافعين، اليونايتد مشى ماجواير، وبيقول لك هيمشي فريد، وجاب كله برضو احتياجاته اللي محتاجها. نيوكاسل برضو بارنز وتونالي، وجاب برضو كل دوبرافكا تقريبا، وجاب كل تقريبا هو عايزه. والسيتي برضو مدافع جفارديول، وجاب كل اللي هو عايزه. كوفازيتش جاب كل الاحتياجات اللي هو عايزها. وتقريبا واستون فيلا برضو جابت ديابي، وجابت كل الاحتياجات اللي هي عايزاها، وجابت مدافع في الريال. فتقريبا مفيش فرقه تقريبا او فرقتين وحيدين ما جابوش الصفقات اللي هي عايزها، مع ان تشيلسي صفقات اكتر من يمكن. جاب نكونكو واتصاب 4 اشهر، وجاب جيمس نيكولاس جيمس، وبرضو يعني هو الاساسي او هو اللي هيلعب. بس برضو ولا ده جاب نص ملعب ولا ده جاب نص ملعب. فكل تقريبا فريق جاب اللي هو عايزه وجاب الاحتياجات اللي هو عايزها. فالمنافسه تبقى صعبه وصعبه وصعبه اكتر من السيزون اللي فات بكتير. فالتوقع بقى بتاع اول 7 مراكز، وعلى حسب المعطيات وعلى حسب كل فريق جاب المراكز اللي هو عايزها. والنهارده يوم 10 ولسه فاضل لاخر الشهر في الميركاتو، بس احنا هنتكلم على حسب الحاجات والامكانيات الموجوده حاليا، وعلى حسب كل فرقه في الصفقات الحاليه والمعطيات كلها بتقول ايه. هنقول اول 7 مراكز. اول مركز زي السيزون اللي فات وبطل الدوري الانجليزي مانشستر سيتي، وتاني مركز ارسنال زي السيزون اللي فات. تقريبا اول مركزين هم اللي زي السيزون اللي فات، والمنافسه برضو تبقى زيهم. ده دعم زي دعم زي ما قلت. والمركز الثالث هتبقى نيوكاسل، والمركز الرابع هيبقى مانشستر يونايتد. على اساس حاجات كتير الترتيب ده، على اساس حاجات كتير ومعطيات كتير. نيوكاسل فرقه مع ايدي هاو جاهزه جدا من السيزون اللي فات، يعني كانها تريننج كده من السيزون اللي فات، تدريب جامد السيزون اللي فات، وخدت اول 4 مراكز. ونيوكاسل السنه دي والموسم ده كمان، واللي هيبدا بكره، عملت تدعيمات كل اللي هي عايزاها من نص ملعب لهجوم ليه. فما اعتقدش ان نيوكاسل ناقصها حاجه مع ايدي هاو. فانا اقدر اقول ان نيوكاسل المركز ثالث، واليونايتد اللي هينافس مع تنهاج، مع اني اشك في حاجه زي كده. بس برضو اتوقع ان اليونايتد مع النفس الطويل هيقدر ينافس مع تنهاج على الدوري. مش هينافس على اللقب نفسه، لا، هينافس على اول 4 مراكز على الاقل. فاقدر اقول ان السيتي مركز اول، ارسنال مركز تاني، ونيوكاسل مركز ثالث،
واليونايتد مركز رابع. احنا كده قلنا اول 4 مراكز، وفي فرقه احنا يعني نسينا خالص والشو بعيد عنها لو هاري كين مشي منها زي ما قال الدوك، توتنهام. زي ما قال الدكتور ممدوح نصر الله، لو هاري كين مشي منها فعلا الشو عليها هيطير جدا، ومش هيبقى عليه شو عليها، وهيقدروا يلعبوا بأريحية اكتر من الضغط الموجود عليهم حاليا. بس توتنهام مش اول 4 مراكز، وهم اول 4 مراكز زي ما قلت: مانشستر سيتي، ارسنال، نيوكاسل، مانشستر يونايتد. المركز الخامس والمفاجأة المركز الخامس استون فيلا، والمركز السادس ليفربول، مركز السابع تشيلسي. بس في فرقة احنا ناقصينها، المركز الثامن توتنهام، والمركز التاسع برايتون. مع اني اشك في حاجة زي كده، اشك ان برايتون تقدر تنافس مع ديزيربي في اول 6 مراكز او 7 مراكز على الاقل، بس ده توقعي. انا متوقع لاستون فيلا موسم تاريخي مع اوناي امري، وعلى الاقل مركز خامس او سادس اوناي امري مع استون فيلا. خلصنا ترتيب الدوري الانجليزي لحد 7 مركز ويمكن 8 مركز، وهنتكلم على ترتيب الهدافين. ترتيب الهدافين السيزون ده هيبقى غريب شويه وعجيب شويه. هو كان متوقع قبل ما كان يجي هالاند، او كان الاساسي قبل ما يجي هالاند اللي هو صلاح اللي دايما كان بينافس عليه، وانا اقول ان الهداف للسيزون ده هو برضو صلاح. حاسس له بموسم انفجار، وحاسس له بموسم تاريخي لمحمد صلاح من ناحيه اسيستات ومن ناحيه اهداف. وحاسس ان هالاند زي ما برضو قال ممدوح نصر الله، ان هالاند حاليا مش كل اهتماماته حاليا تسجيل الاهداف بس، هو عايز يعمل اهداف تاريخيه وزي السيزون اللي فات رقم تاريخي، بس لسه برضه هو عايز يزود نفسه في التحركات، ويزود نفسه في الاسيستات، وعايز يزود نفسه في حاجات كتير. مش عايز يبقى بس مجرد ماكينة اهداف، هو عايز يبقى شامل من ناحية كل حاجة. فانا متوقع ان مش هالاند هو الهداف بتاع السيزون ده من الدوري الانجليزي، واتوقع الهداف هو محمد صلاح باكتر اهداف وباكتر كمان اسيستات. محمد صلاح في اسوأ مواسم ليه السيزون اللي فات كان من احسن مواسم من راشفورد مثلا، كان احسن من موسم راشفورد، هو الموسم التاريخي بالنسبه لراشفورد. فبرضه راشفورد هينافس وكذا لعيب هينافس، بس اتوقع الهداف بتاع السيزون ده هو محمد صلاح كاهداف وكاسيستات ان شاء الله، والتاني هو هالاند، والتالت هو راشفورد. وبس شباب، يكون خلص الفيديو بتاع النهارده. ما تنساش لو مش اشتراك انزل على الاشتراك وفعل زر الجرس هيوصلك كل جديد. سلام.